السلام عليكم، صباح النور والسرور، صباح العز والدلال، جمعة مباركة لكل متابعين القناة Algérie en force زكينغا l'officiel. يا خاوتي زكينغا من كبار يا هذا فحشوش، toujours مبتسم ويضحك ويفرح يا خاوتي. مالا اليوم راح نتكلموا ان شاء الله. راكم تشوفوا راني نحوس، كنت نصلي في الجمعة وحمدت ربي وشكرته ودعيت الشعب الجزائري ودعيت الجزائر وكل محقور ومحقورة على وجه الأرض يا خوتي، وربي يرضى علينا وما يرضاش على السواف والعياشة واليهود وبني صهيون. الحمد لله. شوف هذاك السمش اللي عطاها لنا ربي اليوم. راني عند ماماهم فافا، ما تعرفوا مني، كاين ناس ما يعرفوش، وإنما راني في فرنسا في باريس عند ماماهم فافا، ونقهر فيهم ونعذبهم ونرخصهم ونطيح من قيمتهم. قلت لكم ما اليوم نهضروا على أسياد الزواف والشرذمة، وخاصة على أميرة المازدا وزيطوطة وهذاك بولحية الشكام تاع المخزن الصهيوني يا خوتي. مالا يا خوتي ما لقاو ما خلاص لهم، ما لقاو ما يهضروا، كانوا يكذبوا على الناس ومازالوا يكذبوا على الناس ويجيبوا لنا هذيك الاخبار كهفه. هاكم شفتوا شوفوا الاخبار راهم يجيبوا فيها، يحكموا لنا على الجيش، يحكموا لنا على البطاطا، يحكموا لنا على ما تحكمولناش على الشليطه والزبيطي والشخشوخه، زيدوا وحكوا عليهم. فهمتوا؟ هذو هما اسيادكم، هذو هما الاخبار اللي هم يجيبوا لكم، وانتم تتبعوا كالحمير والزويل والابقار هذوك تتبعوا فيهم. فهمتوا ولا؟ هاتوا لنا جديد، هاتوا لنا جديد، جيبوا لنا الاخبار صحيحه صحيحه. هاو معاهم مازلتم ما فقتوش الزواف والشرذمه والقريصات، مازلتم ما فهمتوش بان اميره المازدا وزيطوطه وعبوده هشامه وما راهم عايشين على ظهوركم، راهم يدخلوا في الملايين الدراهم على ظهوركم انتم، وانتم تربحوا على روسنا يا ولدي. انبحوا اللي راهم ياكلوا لكم في دراهمكم، انبحوا على اميره المازدا اللي شرات appartement 1,200,000 اورو، جايين تربحوا على عمو زكينكا. عمو زكينكا واش عنده؟ عنده سكارة شمة، هذاك ما عنده عمو زكينكا. كي راكم تربحوا عليا، ها واش عندي؟ عندي سكارة شمة تاع الجزائر. هذاك ما كان. روحوا نبحوا لي اللي كلاو لكم دراهمكم، نبحوا على هذوك اللي راهم يرخصوا فيكم، بهدلوا بكم وبهدلتوا بعمركم. جيت تحكموا عند تعيطوا على راسي وتعيطوا على راس عمي تبون وتعيطوا على بوصبع الازرق، واش بيكم هذا؟ فيكم فيكم فيكم. الناس راهي تتقدم وانتم مازلتوا تلبحوا. دولة مدنية ماشي عسكرية، تبون مزور جابوها العسكر. نهار وانتم تسطحونا في كل هالجالات في الفيسبوك وتسعوا ديروا لي فيديو. حشموا شوية، حشموا على عرضكم، روحوا خدموا، روحوا ديروا المستقبل، ديروا المصير تاعكم، قرروا قعدتوا انتم عرة على مستوى الأرض. أقسم بالله العلي العظيم يا العالم بإسره راهو يضحك عليكم، وليتم مضحكة، مضحكة تاع الصح ثاني. واش بيكم؟ راه زيطوطة من وقتاش واحد سنة رابعة بغل حمار كيما نتوما يا الزواف والشرذمة، واحد بغل شرا appartement تاع 1200 اورو، 1,200,000 اورو، mille اورو، مليون، 1,200,000 اورو شرا appartement. يعني والله العظيم حاجة عجب. واحد سنة ربعة عمره لا خدم، كان يمد في المؤخرة تاعو يخدم بها، يصور هذيك 10,000 15,000 ولا يضرب في الاورو بالملايين، الملايير المقنطرة. كون صرفها في البلاد، كون شرا دولة وحدها يصرفهم. هذا وكل منين؟ على ظهر الزواف والشرذمه والقريصات اللي تخدم بالمؤخرات تاعها وتبعث له في الدراهم. واش بيكم متقي ولا؟ فيقوا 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 شوية، فهمتونا؟ كي تبعوا فيا انا خلقني ربي ما نقهركم، ما نرخصكم، ما نذللكم. هذا ما كان. انا هكا خلقني ربي، خلقت راجل قاهر الزوامل وهذو القريصات، قاهرهم معذبهم. هذه هي الحرفة تاعي، الحرفة تاعي نقهر ونرخص، نرخص. انا ما نديش، انا مانيش طماع في المال، الحمد لله عندي فضل الله، الحمد لله. فهمتوا ولا؟ فهمتوا الزواف؟ حلوا عينيكم شوية، ديروا النيف، ديروا النيف، ديروا احشموا على عرضكم، هذاك ما كان برك، احشموا على عرض. المصدر هي راهي تزهى هنا، راهي تتقلش. على من؟ على ظهر الزواف والشرذمه. شوفوا انا عند ماما كفاف، هاني نتفحشش، شفتوا هاني نتفحشش، شوفوا العز والدلال والسمسم قابلتني، شوفوا السمسه راكم تشوفوا فيها، السمسه يا خاوتي، راكم تشوفوا بالسمسه، شفتوا موسكينكا عند ماماكم ونرخصكم، فهمتوا الزواف الشرذمه يا القريصات، نرخصكم ونرخص ماماكم بابا. ونرخص الرئيس تاعكم الزمن هذا في بلاده، ونرخصو في بلاده، ونرخصو، ونرخص خاصة، ونرخص الأسياد تاع الزواف، كيما أسياد كما فرحة مهني، كما أميرة المصدر، كما زيتوطة، عبود هشام، منار مناصري، زبيدة غسولة، كريمة طابونة، هذو كل نرخصهم، نذللهم عند ماماهم بابا، عند ماماهم بابا. فهمتوا يا بني مرخص، يا بني الديوث، استحيوا من الله، روحوا تخدموا، راحوا تخدموا كي الرجالة والزوج وكي الرجالة قاعدين تنبحوا، ما استحيتوش يعني vraiment entre nous، يعني بكل صراحة، بعيد على القصف وبعيد على الرخص وبعيد على الذل، يعني الذل اللي فيكم والرخص فيكم، فهمتوا؟ تحطوا صراحة راح، يعني ما حشمتوش، وتقولوا تلبسوا السروال. انا واحد من الناس كنت جيت كيما نتوما، je préfère نلبس jupe mini-jupe ودير string، حتىش عيب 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 والله غير عيب. استحيوا من الله، حطوا خدموا الجزائر ماشية يا والله ما ديروا شعر، اقسم بالله العلي العظيم ما ديروا شعر حتى يوم الدين، حتى تنوض القيامة. يا الجزائر تبقى عربية اصيلة مسلمة، ولا رايه تعلو فوق رايه الشهداء ما دامنا حيين. كلمة والله سهلة بري، طاق على ما طاق، بصح ما دامنا حيين الراية الشهداء تبقى عالية مرفوعة على مستوى العالم، ولا راية تعلو فوق راية الشهداء. وراكم شفتوا تاع كرة اليد في المغرب، داروهم في العيون زعما ويلعبوا، هيا قال لهم هزوا قفصهم، هذه أراضي محتلة، هذه أراضي، هم حبسوا القرعة. يعني رجال هضروا، رجال صدموا، رجال تكلموا، حبسوا القرعة. شفتوا القوة الضاربة تاع الجزائر، حبسناها هما حين يعاودوا القرعة، حين يعاودوها. فهمتوا يا المرخص؟ ما زدتوا ما حشمتوش، وقتاش تحشموا؟ والله العظيم شفيتوني الزواف والشرذمه والقريصات، هو شفيتوني على بالكم. عاد ماماكم نبول عليها، ماماكم فافا، والرئيس تاعكم هذاك ماكرون هذاك نبول عليه في بلاده. يا بني مرخص، يا بني طحان، فيقوا فيقوا، حلوا عينيكم، كلوا. هم الرجال حتى صعيب عليكم، ما تكونوا رجال صعيب عليكم، كونوا غير ذكور، زيدوا شوية في المستوى. فهمتوا؟ فهمتوا يا بني مرخص؟ انا عاشت الشعب الجزائري، فخامة الشعب الجزائري، عاشت المرأة الحرة. هاكم شفتوا هذيك اللقيطة، هذيك الهجالة تاع السياد، هدوا لها الذهب، جابوا لها الذهب، جابوا لها، راحوا قلنا مدوا لحمهم وصوروا شوية دراهم وشروا الذهب وجابوا لها كادوال. على الاخر رخصتهم، رخصتهم. يعني كار جابت، يعني تهضر حاجة اللي تنفع بها المجتمع وتنفع بها الاولاد والشباب، والله ما تغيظك نتبعها، والله ما تغيظ. نهار طول في القباحه. وتسب وتطيح الكلام ودير هذه وهذه. على الاخر ولات تدز بهم في الفاقو، توري في الكادوات اللي هداو لها، رخصت بهم، اقسم بالله غير رخصت بهم. هذيك كارولين شهرزاد هذه ال travestie هذاك المتحوله. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا خوتي، جمعة مباركة لكل جزائري وجزائرية، عربي وعربي، أصيل أصيل وأصيلة. يعني ماشي لكم الزواف، انتم ما تعرفوا لا جمعة لا رمضان لا الشهادة، ما تعرفوا والو الزواف. ثم حرمت عليكم الجنة كما حرمت مكة على اليهود. تحية عاطلة من عند ماماهم فافا. السلام عليكم.